ومع تواصل احتفال المواطنين في ثاني أيام عيد الفطر المبارك، شارك رجال الشرطة المواطنين الاحتفال بالعيد وقاموا بتوزيع الهدايا عليهم. بمناسبة الاحتفال بعيد الفطر المبارك وحرصا من وزارة الداخلية على مشاركة المواطنين الاحتفال بالعيد من منطلق مسؤولياتها الاجتماعية وحرصها على التواصل مع المواطنين والاحتفال معهم بكافة المناسبات، فقد قام رجال الشرطة بتوزيع باقات من الورود على المواطنين من المارة وقائد المركبات في الشوارع والميادين وأماكن الخدمات والارتكازات الأمنية على مستوى الجمهورية. لما الأرض هتتكلم شوف بقى هتقول إيه عن مصر، البلد اللي ولادها أبطال وتاريخهم مليان نصر. لما الأرض هتتكلم شوف بقى هتقول إيه عن مصر، البلد اللي ولادها أبطال وتاريخهم مليان نصر. ربنا يحميكم ويحفظكم لأن أنتوا بتعملوا عمل عظيم لينا وللبلد. كل سنه طيبين وان شاء الله يكون عيد سعيد علينا. كل سنه وانتم طيبين وتحيا مصر وربنا يخليكم لينا. كل سنه وانتم طيبين. الله الله المصريين لما يحبوها. تحيا مصر. تحيا مصر. يا ابطال وتوفي الوعد. كلنا واحد دايما مع بعضنا كده وبنست ببعض. الله الله. تحيا مصر. تحيا مصر. تحيا السيسي. كل سنه وانتم طيبين. طيبين وعيد سعيد علينا وعليكم. بشكر الضباط اللي هم وقفونا ورانا كل سنه طيبين وهم دايما في الشارع ومتعاونين معانا وحاسين بالامان معاهم. واللي بيسهر وبيحميها الناس بتنام هو عنيها. تبادل رجال الشرطه والمواطنين التهنئه بالعيد مع حرص المواطنين على التاكيد على الدور الذي تقوم به وزاره الداخليه في حفظ الامن وتحقيق الاستقرار في ربوع الوطن، متمنين لهم مزيدا من النجاح في أداء رسالتهم الأمنية. شرطة بجد يعني أمن وأمان للشعب المصري. وزارة الداخلية بنقول لهم كل سنة وأنتم طيبين وربنا يكرمكم ويقويكم. الله الله المصريين لما يحبوها بجد، بتلاقي عزيمة وتضحية أبطال وتوفي الوعد. كلنا واحد دايما مع بعضنا كده وبنستتبع. الله الله المصريين لما يحبوها بجد، بتلاقي عزيمة وتضحية. بشكرهم كلهم كل الشكر وموفرين لنا الأمان وكل حاجة حلوة في الحياة. كل سنة وأنت طيب وكل مصر كلها بخير وتحيا مصر. تحيا مصر. تحيا مصر. واللي هيستهون بتاريخها فورا هيلاقي الرب. مصر بخير والله. ربنا يخليكم صح عليك يا بابا. مصر ام الدنيا. كل سنه وانتم طيبين. تحيا مصر والله. بتلاقي عزيمه وتضحيه ابطال وتوفي الوعد. كلنا واحد دايما مع بعضنا كده وبنستتبع. واللي هيستهون بتاريخها فورا هيلاقي الرب. يا بلاد.